اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج عيش وشوف. اليوم هاي الحلقة نحكي بيها عن احد الشخصيات الموجودة في المجتمع العراقي. هاي الشخصية اسمها شخصية القفاص. خلونا نروح نشوف هاي الحلقة. احنا لازم اليوم خابور جماعة حتى نشوف الموضوع شلون يصير بعد وياهم. هام التقفيص ما حد يندق بيه، هام التقفيص ما حد يندق بيه. خابره. الو، اسمع لك، اسمع ليش دا احكي وياك. لك انا حامل تقفيص وما حد يندق بيه. وش اليوم العصر تجيب الغراض وقل له هذا فاهي، قل له يقول حامل تقفيص اكبر شارب يدقه بالقندره. خوش، يلا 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 بسرعة يلا. تعال لك، لك انا حامل تقفيص. انت اكبر منا من يمي؟ جيت منه. ها؟ جيت منه. اللي جيت منه؟ ها؟ يلا روح عاد وقل للحجي عاد خد خابرني. يلا. شوف بس اقول لك شغله واحدة. اكو سالفة ببالي. تعال تعال تعال. لازم اسويها. شو انت شنو سرسري؟ شو تقلد انت؟ ها شكو خير ان شاء الله يا عبالك ما وراه رداد هذا هسه. وشنو من وين؟ قاعد شو ترى وروح خابروا الحجية وما ادري شلون. شنو خابر الحجية؟ تعال شو تقلد؟ هسه شاهد مثلا. سرسري مثلا انت؟ روح لك روح يلا روح يلا يلا. شنو هاي؟ شقايق شقايق. تعال ليك لك انا حامل تقفيص. خوش انا قلت له لا تسوي تروح تقول له هذا اخوك الجبان يقول حامل تقفيص اكبر شابت قبل قندره. انا قلت له لا تسوي طلايب والله بسوي يلا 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 ليك. السلام عليكم. السلام عليكم. احنا بس ندخل للدكتور الباص على مود راحتي. دقيقة بس اشوف الدكتور يطلع. عادي؟ ماشي ماشي شوفه. مساعد المريض والله بعد هو. ايه ابني خليه يتفضل. طيب واسطة مهم. ايه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أنا الدنيا تمام. تفضل استريح. تفضل ابني. والله دكتور عندي سنة عقلي هذا شيء شوي مضايقني. بس دقيقة خليني احضر لك البنج. لا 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 دكتور، لا بدون بنج. انا شيء بدون بنج. ما يصير. لا دكتور بدون بنج. لازم انا بنج. شيء بدون بنج وعندي فكرة. لازم بنج. لا دكتور ما يصير. انا جهاز. ولا جهاز لا بنج ولا سية. كان اقول ما تدوشش. موتي. القصة دكتور عندي فكرة تفيدني وتفيدك. وهي بس دكتور طبعا بها اتفاق. ايه. انت راح تستعمل عليها بدون بنج. بس دقيقة. مو شوي ما اشوف. دكتور راح اشيلها بدون بنج. ايه. اذا وجعني ايه اعطيك فلوس، واذا ما وجعني ما اعطيك فلوس. ثاني يوم انت. يا جماعة خوش سالفة هاي. ها دكتور ايش قلت؟ ما هاي هي. فوت بيها. توكل. يا الله. هاي مالك شغلة بيها. هاي درع شوي. اخذ فرصة ضايعة من حقي. ماشي دكتور ماشي. لا دكتور انا عن هاي نطلع مو يزين يعني بدي الفها. صل على محمد يا معوض. شو القصة دكتور؟ انا بالكسر. صفنه، ما شغله هم. صدق جاي استحسن انا وجاي. يا بابا كسبت صفنه معود خلصتنا. والله راس صيني. اخي دكتور دكتور. ما قصدي جاي استحسن هو اسوي بطل. النظارة النظارة ما انت خذوها، جبت هاي ما ادري عنها. يا دكتور. مال بيبيتي ما ادري. توكل توكل دكتور. وين بنام نام. لا يا دكتور. لا مو هذا. لا مو شو. هذا دكتور هذا. اي هذا. دكتور شو قصي؟ هو هذا. وهذا مال مرض ما هيس. هو مو وجعك. لا دكتور ما وجعني. على اتفاق ابد. على اتفاقنا دكتور؟ والله على اتفاق، على اتفاق، بس ابد ما وجعك. ابد ما وجعني. متأكد؟ اول مرة تصير عند هاي. شكرا دكتور. شكرا شكرا دكتور. قطيته شيل سني، قطيته موبايل ببلاش، وذاك بنج وموبايل هم ببلاش. دومنت. ماكو يا بشر. ولد ولد ولد. موبايل ولا هزم؟ ها والله. معقولة؟ اي والله. دكتور شنو موبايلك من ولدي؟ هسه بالنسبة للموبايل اي والله. سهلة، انا اعوضكم مكانه 100 موبايل. بس خلنا نخابر الدكتور طارق، عندي شغله وياه مهمة. اي والله دكتور. ها دكتور. ها دكتور. شو الموبايل؟ بس لا بابا هذا. انا اخوك. بس اقول لك ها دكتور. عوف الموبايل. عوف موبايلك وعوف موبايلك وعوف موبايلات العالم كله. ايه. شغله ببالي دوختني لحد الان افكر بيها. شنو يا دكتور؟ انا اقول لك شنو هي. ايش قد مرتنا حالات انا وياك؟ ايه. وش قد طبقت عليه ومنتهي الناس. خوب الا بنت. صحيح. هذا خبرني. يقول لي كنت رايح ايش يعني يا دكتور انا مو طبيعي. بنج. هو مال مو طبيعي مو طبيعي، بس ماكو شيء. انا هم ما ادري شلعته وعاديه وراح اتفق وياي انه فلوس ببلاش. بس ها ما دكتور. اظن من جماعة القفاصة. والله دوم العلي انا بالدوشيش سواها وشرط. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. على الدكتور طارق. شلونك؟ شلونك؟ حياك الله. استريح استريح. الحمد لله. شلونك دكتور؟ الله يسلمك رحمة الله والديك. والله الحمد لله. شغل العيادة مراجعين. والله الحمد لله، الحمد لله وشكرا. ولو صارت عندنا حالة خير، بس كان واحد يعني آخر المراجعين كنا معزلين احنا بدنا نطلع. ايه؟ جاني هسه عوفك والله ما عنده موبايل وباقي بالباصات موبايل. هسه عوفك من هاي الشغلة وحدة دوختني. شنو يا دكتور؟ انا اقول لك شنو هي. اجتنا حالة اليوم آخر شيء. ايه؟ قلت لك بين الساعة بالضبط؟ افضل اثنيناتهم قاعد هنا يعني مترهي ويريد يشلع سن العقل. بالضبط. قلت له خلنا نحضر لك مد، يقول لي لا. جار قال لي لا. قلت له سيه راح ترفض، قال لا. طاولي؟ لا طاولي لا هم. طلع الحالة مترهي هيجي حقه. قلت له هيجي حركت بالسير شلون هاي يا معود ولا اخذ قلبي يعني. ايه؟ ماكو. قلت له هيجي شلعته ماكو. يا معود ابغى غيره ماكو. تالي دوم عليه راح. بس لا هذا الدوم عليه واخذ موبايلي. انا اخوك. بنسته. انا اخوك. لا. يعني اثنيناتنا دوم علينا. تم القبض باذن الله تعالى. انا اخوك.